تمسخروا بينا، تمسخروا بينا، ما عطوناش الصح. هي ميته وما يقولوا لنا حيه. هاي داروا لها، نحاو لها الرحم، هاهم l'hémorragie ما حبستش. جيبوا الدم، اجروا، هاتوا هذاك. الناس برا يستناو شنو الحال. هما باش يطفوا هذاك الجو تاع الناس كي راهي تستنى وكل شيء. 3 تاع الصباح ما شافوا حتى واحد من la famille، والناس روحت عيات. بعد راحت خلاص، déclarer بلي elle est morte. الجريمة هذه لازم تحبس. ها جرام راهم يقتلوا فينا في كل مضرب. ليه انسان ما انت ماكش قادر باش تقول طبيب، ما ديرش طبيب. ماكش متاهل باللي دير طبيب، ما ديرش طبيب. طبيب راهي واعره، مسؤولية كبيره، sage-femme مسؤولية كبيره. سهروا، جراو، وقفوا، ما يبان حتى كاين يعني بالنسبة تقصير ولا ما كانش تقصير. كون الفرق كل متواجده، الاجهزة متوفره، يعني ما كانش امر من جانب تقصير ولا قال حاجه. الفرق يعني تمت مرافقة المريضة من دخولها الى غاية خروجها، بما فيه gynécologue، بما فيه ال médecin réanimateur، بما فيه les sages-femmes، بما فيه l'équipe technique تاع ال bloc opératoire. سهروا يعني ورافقوها من دخولها الى غاية الوفاه.